የፈለገ ፌመስ ልትሆን ትችላለህ ከ4 ሚሊዮን በላይ ፎሎወር ኢትዮጵያ ውስጥ ታዋቂ የፈለግከውን ያክል ልትሆን ትችላለህ ግን ደግሞ ልክ ካንተ የበለጠ ሲመጣ ልክ እንደ አዶናይ ትገፋለህ ውጣ ትባላለህ ማለት ነው ከካሜራው በጣም የሚገርመው ግን አዶናይ እኔ ታወቃለሁ 4 ሚሊዮን ፎሎ አለኝ ፌመስ ነኝ ምናምን ተገፎ ብሎ ወደ ኋላ አላለ እየተጋፋ ስንት ሰዓት ሙሉ እየተጋፋ ሲያስተረጉምለት አይዞ ሲለው አዶናይ ተነስ ፎቶ ሲሉት ሊነሳ ሲገባ ውጣ ሲባል አረ ውጣ እያሉኝ ነው እኮ እነሱ ሲገፉት እንደገና ይሄድ አይዞ ሲለው ስለራሱ ክብርም ሆነ ስለራሱ ምንም እኔ እንደዚህ ማለት ሳይል ያንን ልጅ ለማገዝ እግዚአብሔር እኔ እንኳን ኖርማል ምንም ፎሎ ሳይኖረኝ ውጣ ብሎ ቢገፋኝ እንዴት ገፋኛል ብዬ ምናምን ደንፎ ጭሬ ነው ጓልል የምችለው ማለት ነው በቃ የራሱ ጉዳይ ብዬ ልሄድ የምችለው ምን አባቱ ምናምን ብዬ ማለት ነው አረኛ ወጣት ነን ግን አይመጣልንም አይሆንም ማለት አንችልበትም እንደዚህ በቃ እኔ አሁን አዶናይ የፈለገ የሆነ ሲናገር ቢሰሳት ምናምን ራሱ ቢያንስ እንደዚህ አይነት ነገሮች መርጫ ይለታለኝ ማለት ነው እኔ በጣም ነው በቃ ሲገፉት ሲገባ ሲያስተረጉምለት ልጁ በጣም የኢትዮጵያ ስፒድ ይደነግጣል ምናምን አይደል ያ ሰው ላይሆን ይችላል በፊትም ግን በቃ አይዞ ከጎኑ ደጀን ሆኖ ማለት ነው አረ ይመች እናቴ ትሙት ይመች ሰላም ይሕዋት ዝሓን ይኹን ከመይ ኣለኹም ኣብዚ ሶሻል ሚድያ ትባል ዲዮ ኣትማሊ ርእኒ ርእሲ ናይ ኣዶናይ ጽቡቕ ነገር ርኤ ንሓደ ኢትዮጵያዊ ስፒድ ባህልሲ ትርጉመሉ የተባብዖ ገለ ንሓደ እውን ከምኡ ጆስ ሽሙ ከይዱ ጊፍት ክህቦ ገለገለ ርኤ ሞ ደስ ኢሉኒ እቲ ጽቡቕ ግብሩሲ ከምዚኦም ሰባት ክተባብዑ ኣለዎም ኢለ ሕጂ እንታይ መሲልኩም ይሕዋት ኣነ ንኣዶናይ ኣብቲ ሕማቕ ነገር ዓገብ ኢለ ይፈልጥ ደደብ ኩኑ قبر حبوق قبرو نعبيت زربا سبايت تسمعوا كندا خمسي دو قال له خناشو مصر اخو قال سنف كخون سوات زغبرز نبر حدا ديكو وصلكا عجبي لي نيري نمنتاي من سياسه سنفات تكون تسمع دال خايله عجبي لي فلطي مالتي حجي زغبرز له سرح كن بطعم الزناات بطعمي دمسغن سلدونه قصلو بلا يدلي بقى ازيات اناتي بحري حجي كمز سلدخونكو قالسب متكل لي ولو تبلون تخليهم ازي متكل هيكونن ازي نتتصبق نتدخون قون دخوم مبال ناي أملاخ بحري حواتي متكل يقولون تبلو سب علامو مزغير أنا دلاي فتحي كلاتكم تفلطنيهم أبقى لقات أم حجي دقاف هقدف كوين اندحر متك لازم متكل يقولون كتب لنا تخليها متكل أي كيرني علامة أي كيرني هقدف سيطاون تيهم كإلا يقولهم إلى جميري يتقالسي أي من لسني حزوني نسب جن أبتتصبو أبت حماق قون حماق مبال جن ناي كريستوس بحريو ناي أملاخ بحريو مدوك مانا سازي كومو كل سب كخونا له قال سب نحار سب نحرت سألي أمو تأميدهم حزوه ولا سنة يكبر ولا تصبو أكبر كمزي دي حاسيبي دي كمزي قال حماق ترحي يحسو أملاخ كمزي فوتني لزين أدوناي تمالي حماق أبزي قبرز نبرا نغيفيو إيه كنداي وووو يلكم يخم ساكت يخم سخم كنقرأكم سب كقاقي يقول له عقب كتلمدو لكم صبوك سرح كلها صبوك تقول لكم بقى ازي ناي حدا سباي بحري سب ندات تصلل حماقنا قبر ولاسي قال له سبات صغيرهم ددقفوا له انا ما رايد قربني ولا مو خمس نحركم بقى تحساو نبس كتاللكم مالتي صبوك ندا قبره مالتي كومو تكون يبلكم ابتا عقب بز ماريام بز قال قبر حوسو سيبلو نيرو انت ماريام ديت فوتو يتسرح لي انا عقبي ليه ስለዚህ እንታዩ حجي دقبر دول صراحة تصبو سباتي حجز مورالي هب بفلاين زي إثيوبياوي سبيد قام قاخ تركمو له كدفؤو مصي خزارب كدفؤو ينصغو تيوم غارد مالتي تقلبلو اسو خا مصي تركمو له قلبل نسو نخغلص ايكونن كود تصريرو ادوناي ناتو شم نخوص غلغل يكونن حاو بصايو كوصالو بصايو خرايلو ازي قنعات سبات دغبرو طرحي مبزحتو سب نسو خغلص طراي دلي أدوناي جن نتاجرو ناي ما نذكرنا مثلكم زي أرجع أدوناي بقدامي ناي كريستيانو رونالدو عاركو نيرو ماني شو قال شو ورسي له كده كريستيانو رونالدو عاركون أبناء سبورتينغ ليزبون يوم قال نو أبكال ناسيونالي قال زبال كلب بناشيو ميت أوت نيرهم حجي ناي سبورتينغ ليزبون زبالو دايركتور متسيوم قال أبزا قلت مزي أخلت شوت تتصاطي ناب سبورتينغ ليزبون كنا توينا إلهم تزاري بمونة تتصاطي شو كريستيانو حنتو إتيو الفرد دي قال زبال عاركو خا حنتي إتيو حجي قال إيتي قول نمتاو نيرو تبش بشاب جنتا جيروم كلتي يوم يعرو خيم كريستيانو أنت عاركون
شعو كعشو حيز مصي فتفيت تعركو مالتي كريستيانو السو جول كتوا غبو نكريستيانو رونالدو هيبو ودت كعشو مالتي كريستيانو جول اتيوا كريستيانو شعنا نابي كيدو ناب سبورتنج ليزبن تبال حنت خابتن عبيت ناي بورتغال غانتات ناب كيدو كريستيانو رونالدو حجي ابز درجه بصحي دلو بناي من وصيتي بناي عركو انا كاب زحلف سخا حلف يلو سلامنتاي خاخوم غير كايلوم قالمتي امس غبرلو حدا غزي انتاي لو مسكيرو كريستيانو رونالدو سلدبلص كبايلو بقى تدرغبكو عدلسي انا قول كتوا غل نيري انا سبورتنج ليزون مخرج نيري جن بقعت دلو كريستيانو رونالدو ذاتس واي هي بيلو كاب زنتاي نمهار قال سبات قنعتهم كريستيانو رونالدو شعو غزا غزي يلو نتي عركو انتاي دبل بلص غزا غزي يلو تاريخ لكم اب جوجل رايو ازي مبزحتو دغبرو قنعت سباتين كم زغبرو كابايسي عركي يرئي دبلو قنعت سباتين انجي بلص عرك نيرو كريستيانو رونالدو ناي كريستيانو رونالدو بقعت سلدرايه تاغيرو ناب كستي اوصيو مالتي نقدمي تاوصيو انجي ادوناي كارايو نسبيد سلد مسل تود ملكعو بقى خطقمولو لو از ነገር زيلو يوصلو از ناي قنعت سبات بحري سلازي ادوناي قنعي بتاع دس يلن لبو اي زحونا سي بقى شيطان يورو ابغلغل يغاغيو نيرمبر قنع لبي له ويله سلازي خطفابو مزي حج مالتي زحلفه غزي نقفو نيري حج كن تصبالو حج ولا اتوم قالو دنقفو زنبرو بعل سمره بارياو غلمل كندو جميرو نمتاي صبو يسرح سلازلو نكا صبو نحر سرحك كل سبيل حقوسي حواتي كلاتنا صبو نسرح نقفت طري عينكم زيهم نقفتي غلغله سبات تعرم سب صبو كسرح كلها عينهم يكفت قنع لبي هالكم صبو نصبو كتب لخالو كل غزي كتنقفوا ايسلشوكم ديفا ابي لابونا دبال على حج كل غزي نكف زي املاح كمان يفوتوني ابت صبو تلالك كندي سبات እንዳዳحنو باغلغلوتهم ناغلغلت تناشو نوري عجب ስለዚህ በዛ አጋጣሚ እዛ መልእክቲ አዶናይ ተሰማዓት ለኻ ቀጽል በርትዕ ውሽጡን ጽሕፈልካ ነይረ الخبني ክጽልየልካ አጆኻ እስኻ አገልጋለ አምላኽ ክትከውን ጥራይ ይደለካ ማንያቱ ጽቡቕ ልቢ ይደለካ ብዙሓት ዝወደቁ ከተተስ ትኽሊኻ ብዙሓት ዝወደቁ ተልዕል ትኽሊኻ ንዓይኮም ይድራይኒ እስኻ አገልጋለ አምላኽ ተኾንካ ያ ብዙሕ አምላኽ ክጥቀመልካ እዩ ብጣዕሚ ኣብ አንደበትካ እግዚአብሔር ድብል ነገር አይፈለኒ ብዙሕ ጽቡቕ ነገር ኣለካ ብዙሕ ክንደይ ክፉኣት ሰባት ከማን ኣለዎ ብዝ ናይ ጴንጤ ዓለም ክንደይ سخلا تعيل بدلك كمان أملاخ صبوق يروح تكمل كاي أدوني حوي نعم أنا بويتها نعم لك هالله نعم وانجيل تقبل انت بعلنا يشوفها وانجيل كي مسكروا الكاس إلهم صبوق تقبل على حق تصلني ملهم ها كم مسكروا الكاي جبهم نبدأ حنز مجد خمس صخا جبهم نعم أدوني نفسي مجد هيوت متصحف كود سامب وانجيل كتمهر عليك الصغان وانجيل خطفت يركها وانجيل كتمهر علوكا زي في مسنتك تتأكملوا من قصة أملاخ كتكمل كهذا اللي يا ناي زربا قلت لك سبات كتردد تغليها أدوني حوي ስለዚህ እዚያ ቪዲዮ ሰማዓት ለኻ ንዓና ቦይታ ብዙሕ ስራሕ ክሰርሕ ሓሳ ብዙሕ ድወደቑ ተልዕሊኻ ምክንያቱ ካራክተርካ ይሪኦ ኣለኻ ኣነ ክፉእ ሰብ ኣይኮንካን ሰባት ዝሓቁፍ ባህር ለካ ትድንግፅ ኢኻ ብዙሕ ጽቡቕ ነገር ይሪኤልካ ኣለኹ ብፍላይ ሕጂ ትገብሮ ኣለኻ ዝናኣድ ስራሕ እዩ ስለዚ ኣዶናይ ሓወይ ሓንሳብ ዓለማዊ ምዃን ሓንሳብ ሃይማኖታዊ ምዃን ኣምላኽ ኣይደልየኒ ተቕሊልካ ዓለም ቻው ኢልካ ኣዶናይ ሓወይ ንኣምላኽ ምግልጋል በቃ ወንጌል ከተገልግል ኣነ ዘየደለይካ ኢየሱስ የፍቅረካ እዩ ህይወት ተቐበል ዞም ኩሎም ሚልዮናት ዝከታተሉካ ዘለዉ ሰባት ሓደ መዓልቲ ኢየሱስ ክብል ተጀሚርካ ክትስኡኻ እኒኦም ግን እሳት ሕሸካ መገዲ ክብለካ ኢለ ናይ ህይወት መገዲ ነገረካ ኣለኹ ስለዚ ብዝኾነ ግን ያ ኣብቲ ፅቡቕ ክንብል ኣሕዋተይ ኣይኮነ እንዲ ድናኣድ ስራሕ ይሰርሕ ኣሎ ብቐዳማይ ንኣዶናይ ምስ ናኣድክዎ ሓደ ወዲ መፂ ስታይልኒ ኣብዚ በዓል ካይደ ይተሓድር ምሽ ተነቕፎ ነይርካ ኢልኒ ሰሓቕ ሞይተ እሞ ፅቡቕ እንዳሰርሐ ከስቕ ክብል ማለት ድዩ ወይ ከዓ ገዲፈ ከይደቃ እንታይ ይመስለኩም ሽግር ዘሎ ብታሕ ምድሪ ሓበሻ ብናይ ሕሉፍ ጥራሕ ንሰብር እዩ ሰብ ኣብ ሕሉፍ እንድሕር ተደየል እዩ ተተቐይሩ ህይወቱ በታ ዝተቐየረ ማንነቱ እንደራእይወቱም ሰባት እንታይ ኢኹም ትኾኑ ዘለኹም ኣዶናይ ተለዊጡ ኣዶናይ ተቐይሩ ፅቡቕ ሰርሕ ኣሎ በቃ ኣይተቐንኡሉ በቃ ኣብቲ ድንቀፍ ነቒፍና ኢና ሕጂ ግን ፅቡቕ ሰርሕ ኣሎ በርትዕ ንብሕጂ ኸ ዘይከውን ነገር ክገብር ተሪእና ኢኸ ንነቕፎ ዶ ንነቕፎዎ ግደፍ ኣዶናይ ንዓተ መለስ ናብ ልብኻ ንብሎ ከምቲ ናይ ቀደም ፀለመለ ተጀሚሩ ዕበዱ ገለመለ ሰግጥሮ ገለመለ ሃለሎ ተጀሚሩ ኣንታ ግድፍ እንዶ ተኽፍኣልካ ኣላ ንዓና እታ ፅቡቕ ትምፃእ ንብሎ እዚኣ ናይ ኣምላኽ ባህሪ ፅቡቕ ተሰሪሐ ሕጂ ፅቡቕ ንብሎ ተወዲኣ ኣብቲ ኣገናዕ ድባሎ ኣገናዕ ትብል ኣብቲ ዓገብ ድባሎ ኸ እንታይ ትገብር ዓገብ ትብል እዚ ከዓ ናይ ኣምላኽ ባህሪ እዩ ንብለኩም ኣለና ሰሰናይ ንዓኹም ኣዶናይ ግን በዛ ኣጋጣሚ ብጣዕሚ ከድንቐካ ይደሊ ዓርኩ ናይ ክርስቲያኖ ንብላ ኣሎ ኣዘኪርካኒ ቀሪኹሞ ነቲ ዓርኩሲ ንዓውፃእ
عاوز أبقى أصح يترجموا له أنقع ريهم يدفعوه متى زارب عبيت الزقن عنا كم زعينة اللي بي أو وحدة صايع طريق أملاخ بارك أدو حوي